السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تحياتي لكم يا جماعه، تحياتي لكل الناس المشتركه معانا ومنورانا على قناتنا على اليوتيوب تدريب كلاب ومضيق زي منور وتدريب كلاب البحيره كابتن ابو نور. زي ما عودناكم بكل جديد في الحلقات بتاعتنا، يا رب حلقاتنا تعجبكم، يا رب قناتنا توصلكم المعلومه كويسه. طبعا النهارده يا جماعه يوم خاص جدا وحلقه خاصه جدا. طبعا كلكم كنتوا عايزين تعرفوا مين محمود ابو شبانه ومين الفايز ومين اللي هيفوز بالجروايه، وهل فعلا احنا هنطلع قد كلامنا وثقه زي ما انتوا واخدين عننا فكره ولا هجاصين؟ صح يا استاذ محمد؟ يا حود هجاصين ها؟ لا تمام. طبعا يا جماعه الاخ محمود جالنا النهارده حسب اتفاقنا، شرفنا. الاسم طبعا محمود ابو شبانه حسين محمد عبد الرحمن، البلد الديدمون، مركز فقوس الشرقيه. تمام. انت قلت لي انا من الزقازيق، الزقازيق تبع الشرقيه. تمام. طبعا الشرقيه على فكره يا جماعه احنا بنكلمكم دلوقتي واحنا في محافظه البحيره يعني، والاخ محمد ده صديق لينا، لسه جايب الكلب بتاعه النهارده يدربه، وصديق كمان يعني شخصي ليا انا كمان، طبعا من محافظه اسكندريه. واسلام غني عن التعريف، وياسين مش عايزين نعرفوه. تمام. فطبعا يا جماعه الاخ محمود شرفنا النهارده بناء على ان احنا اتصلنا بيه لما كسب وخد الجائزه بتاعته وكسب الجروايه الجيرما. تمام. وشرفنا النهارده استلم الجروايه بتاعته ووريناها له، هي دي يا عم اللي كانت في الفيديو، هي دي تمام التمام. فقلنا لازم نعمل حلقه علشان كل الناس تشوفها وكل الناس تثق في الكلمه اللي احنا بنقولها واحنا عارفين احنا بنعمل ايه. حلقاتنا مش هتخلص، مسابقاتنا مش هتخلص، هنفضل مكملين معاكم. بس قبل ما ننهي الحلقه هنسمع كلمه الاول من اللي استلم الجروايه من الاخ محمود. يقول لنا كده بس الاول يا باشا، انت عمرك جيت لنا هنا قبل كده الاول؟ انا اول مره اشوفك، انا بس متابعك على اليوتيوب. انا اول مره اجي هنا، انا حتى عمال بسال طول الطريق. طب ايه رايك في كلامنا يا باشا؟ يا باشا كلام ثقه، وانا جاي ويعني انا جاي على ثقه ان انا عارف ابو نور عليا. انا ايه اللي يخليني اضرب المشوار ده كله لو انا عارف ان ممكن يتنصب عليا او حاجه، انما انا جاي وانا ثقه. طب ايه رايك في الاخ اللي دخل على القناه وقال انا محمود ابو شبانه؟ والله يا كابتن، هو يعني انت قلت لي ما تعلقش وسيبه لي وانا هتصرف معاه، وانا خدت الكلمه ثقه ورحت في ثواني. يعني انا كنت عامل كومنت، رحت مسحته خلاص، وهو ده اللي حصل فعلا، وثقه كلام انت فعلا اتصرفت معاه والحاجه جات لي لحد عندي يعني. تمام. بص يا باشا، ربنا يبارك لك يا رب في الجروايه، وتحياتي ليك والحمد لله على السلامه والف مبروك كمان مره. تمام. الله يبارك. انت يا استاذ محمد عايز تقول حاجه في الموضوع؟ بسم الله الرحمن الرحيم. في الاول يا جماعه انا زي ما قال الكابتن، انا كنت جايب الكلب بتاعي النهارده اول يوم تدريب، وكنت قاعد بسلم الكلب بتاعي، وفعلا استاذ محمود الراجل زي ما عايز اقول للناس اللي هم بيقولوا ان في اتفاق حصل والموضوع فيه كلام مش مظبوط، وفي يعني كان في كلام شويه كلام سمعناه كده مش مظبوط. هو فعلا الراجل مفيش اي علاقه بيه بالكابتن، وفعلا وانا قاعد جه علينا من بره وطلع بطاقته وثبت شخصيته، وبالتالي الكابتن سلمه الهديه. فده اللي انا كنت عايز اقوله، وربنا يبارك للكابتن ويديله الصحه ويكرمه ان شاء الله. خليك يا باشا. تحياتي لكم يا جماعه وتحياتي لكل الساده المشتركين اللي معانا. عايز تقول ايه؟ مبروك يا عم محمود. تحياتي لكم يا جماعه جميعا وتحياتي لكل الساده المشتركين معانا، ويا رب تكون حلقاتنا عجبتكم، ويا رب تكونوا وثقتوا اكتر في الكلمه اللي احنا بنقولها. باذن الله هنكمل تاني وهنخش على مسابقات تاني، بس هنريح لمده اسبوع بس، وباذن الله نخش على مسابقات جديده. تابعوا معانا. الناس اللي بتسالنا النهارده ياما في الجراب يا حاوي بيسالنا بيقول يا كابتن انا عايز نخش مسابقات تاني، وهنكمل معاك لحد ما ناخد جرو تاني، هنطلع جراوي تاني وتالت ورابع باذن الله. طول ما احنا عايشين اكيد في ناس هتاخد جراوي ببلاش من غير ما تدفع فلوس فيها. تحياتي لكم جميعا وتحياتي لكل الساده المشتركين. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتشتركوا معانا وتفعلوا الجرس، واسفين لو صوت الهواء مضيع الصوت معانا شويه. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.